هنيئا من محبك راشدين وفياض جهودكما الجسام يقدم فضلها بالتهنئات إليكم أيها البدر الإمام. قائد ملت اسلامیہ کے فرزند نے قومی اسمبلی میں تقریر فرمائی تھی، اس پر حضرت جانشین امام اہل سنت اور جانشین مفسر قرآن نے انتہائی مسرت کا اظہار فرمایا تھا. اس مسرت کو منظوم کیا ہے، وہ منظومہ حضرت امام اہل سنت کے جانشین حضرت قائد ملت اسلامیہ کو پیش کر رہی ہے. طالب علم آ کر چند اشعار اس کے ساتھ پڑھے گا. یحییٰ بن زکریا. لرب الخلق حمد يا كرام، لرب الخلق حمد يا كرام، وللمولى صلاة والسلام. مضى الأسلاف من دنيا بقاسوا، مضى الأسلاف من دنيا بقاسوا، أتى الأخلاق بعد وهم عظام. مجدد ألفنا ثم الولي، وقاسمهم وشيخ الهند قام. شبير ثم كان حسين أحمد، وأحمد العلي لهم مقام. غلام الغوث والسعداء بعدا، ومحمود جهادا قد أقاموا. وصفدر دونه عبد الحميد، وعبد الحق زال بهم قداموا. وأكرمنا المهيمن بعد ذلك، تقدم فضل الرحمن الأمام. وجاهد في سبيل الله حقا، وجاهد في سبيل الله حقا، هو الذل المبارك والغمام. وقد من الإله على الديار، بأسعد شبله غلب الظلام. هنيئا للزعيم كمال نجل، يقوم ببرلمان بل يرام. أقام الهدي بعد أبيه فيه، ونبره به افتخر الأنام. جزاه الله من أهل البلاد، وبارك فيه زان به اللهام. هنيئا من محبك راشدين وفياض جهودكما الجسام. يقدم فضلها بالتهنئات إليكم أيها البدر الإمام. وأكرمنا